Wallabies, bring it back. Bring it back. Diplomat in the cut, yeah. اهلا بكم ومرحبا بكم. لحظة بركة نقص في الحس شباب، فما جديد قدنا مش قدنا ولا شنو؟ ما عينيش نشري توا، شوف قبل. فما skin، هذه مش خايبة، وهذه عندك وعندك كرتاب لنا يعني تنجح. V-Bucks لنا، شطحة لنا، خلينا نشوفوها كيفاه تعدي روحها عادية معناتها simple برشا. باهية تنجح برجولية اخي. نحاو اللي تربحهم في ال free ولا ولدت هكا معناتها على ستار برك تربح فوتو في ال free. هذه والله هي saison 2 مازلت ما عنديش عليها فكرة كبيرة، اما سمعت اللي مش سمعت، شفنا déjà في الفيديو زادوا فيها باتوات. مازال فما lag apparemment juste من الاول وكا يتنحى، ان شاء الله ما يطلعش pro برشا وكا. انا باش نحاول فاتيه ظاهر السيد اللاعب اللي ظاهر. على فكرة الناس اللي كلها توا باش ترجع تلعب ظاهرة يعني في saison 1، يعني ظاهر الضرب الصحيح الكل جاي توا. ان شاء الله نخلق نصف اكيد يعني الفيديو. يا معلم يا معلم يا معلم وسع بالك، نزلت يعني كي رجعت الهجوم. وسع بالك وسع بالك يا معلم، يعني ماني فاهم شيء يا معلم يا معلم. وسع بالك وسع. يا طاير يسري في امور بحر اقوى عفسه توا باش تحرك ال saison هذه فصل البحر. بصراحه اكثر حاجه ظهرت لي نجم تحرك ال saison هذه. بيعطيوني سلاح، اعطيوني سلاح، تخليني شاك. ما انا ما قتلنيش. انا noob وهو noob. okay بيه minigun هذا غلط. تلبي بها هذيا تعطي bandage وانا نرمي يجيني تو الضرب الحين ديما تصير لي في ال battle royale كل عرفتها نبرد كي نرتاح فما حدا فات طف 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 تلبعث. مازلت نحكي معناتها انا ما فهمتش كيف ال réflexe خطف هكاك معناها ريت ضربت. okay حالا خممت، حسيت روحي خممت باش ضربته. كنت تعرفوها راس تشبلها ولا تاع الاخر يبرر ميت في النار مش باش تنفع يعني for fun معناتها. على فكرة شو من علي ما تخليناش هكا تشوفوا البحر ديما داخلين على سطحهم هكا فاضيين. كتير وجهه.